السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد اللي غادي نهضر فيه على الوراق اللي غادي تحتاجوه نهار ديال الترمين في القنصلية. الوراق من A حتى ل Z، وغادي نعطيكم اوسي لو كا ديالي شنو هما الوراق اللي انا كانوا عندي اللي ما غاديش يكونوا عند بنات واحد اخرين، لان ماشي كلش عنده نفس المسار الدراسي، نفس يعني لي زاتيستاسيون. الوغ كل وحده شنو كيختلف. بون انا غادي نعطيكم شنو هما اللي تحتاجوا اون جينيرال، اي ابري غادي نقول لكم لو كا ديالي، باسكو بزاف ديال البنات طلبوا مني هاد لا فيديو هذا، وبزاف ديال البنات كيقولوا لي شنو عندك نتينا في المسار الدراسي ديالك، شنو عندك في لي زاتيستاسيون. فغادي نهضر على هادشي كله. اي ديزولي على التعطال، باسكو بزاف ديال البنات كيقولوا لي فوقتاش غادي تحطي لا فيديو، فوقتاش غادي تحطي لا فيديو. انا يلاه دابا عاد ساليت قديت ورقيه ومسائلي، باسكو عرفتو شنو وقع لي، نسيت لا سيناتور ديالي في الفيرتراك. بزاف ديال الحوايج وقعوا لي اللي ما نبغي حتى شي وحده توقع فيهم. بون هاد لا فيديو هذا غادي نهضر فيه غير على الورق. يا ابري هذا بطلب ديالكم قلتو ندير جوج ديال لي فيديو، واحد تنهضر فيه على شنو هما الوراق، والثاني غادي نهضر فيه شنو الحاجات اللي نانسيستي عليها باش انكم ما توقعوش فيها اللي وقع. مهم بالنسبه للورق كاينين 4 ديال الوراق تصيفطهم لكم لا فامي. عندك الفيرتراك، الكرينكان فيرسيفيرونغ، ايلاندونغ، كوبي ديال باس ديال لا فامي. الفيرتراك هي الكونطرا، الكرينكان فيرسيفيرونغ هو تأمين صحي، الايلاندونغ هي لانفيتاسيون بيان الدعوة، و رابع حاجة هي لي كوبي ديال باسبور ديال لي بارون. بالنسبه للملف، اول حاجه خصكم تحطوا في الملف هي دوموند فيزا. دوموند فيزا فيها 5 ديال لي باج. كيفاش ديروا تعمروا هاد دوموند فيزا؟ غادي نخلي لكم لو لين ديال لا فيديو اللي حاط الاستاذ حسن في لاشين يوتيوب ديالو. انا كنت تفرجت فيه باش عرفت كيفاش ندير نعمر داك دوموند فيزا، باسكو هي واخا دايرين لا تراديكسيون اون عرب، مي واخا هكذاك كاينين دي كيسيون اللي ما كتفهموهم شنو كيقصدوا بيهم. فانا حتى شفت داك لا فيديو ديال الاستاذ حسن عاد عرفت كيفاش غادي نعمر داك دوموند فيزا. ثاني حاجه تريفتسون، يعني من بعد دوموند فيزا خصكم تحطوا تريفتسون فيها جوج ديال لي باج، فيها غير بعض الاسئله تيسولكم واش فايد لكم انكم سبق لكم دخلتوا شي مجموعه ارهابيه، واش سبق لكم تحكم عليكم، واش سبق لكم دخلتوا لالمانيا بشكل غير قانوني، بحال هاد لي كاسيون هادو. فانتم كتجاوبوا عليهم غير تديروا تيعطوك، يعني كتختاري الخانه الصحيحه وهي اللي تسكوشي عليها وصافي. ما تنساوش بالنسبه للتريفتسو راه فيها جوج ديال البلايص اللي خصكم تسنيو فيهم، وحده اللي بالالمانيه وحده بالعربيه، فبجوج بهم خصكم تسنيو عليهم. انا سنيتي بالالمانيه بالعربيه ما سنيتش عليها. بون خصكم تسنيو فيهم بجوج بهم. تريفتسو كان حطاتها هي الاستاذ حسن في مجموعه ديال الاستشارات، وهذا انا نشوف الا لقيتها غادي نحط لكم حتى هي اللين ديالها باش انكم تدخلوا نيشان لها وتيغيوها وتا كتخرجوها عاد كتكتبوا. ثالث حاجه من بعد الكريفتسو كاين الموتيفاسيون شرايبن، ومن بعد الموتيفاسيون شرايبن كاين ليبنسلاف. كتحطوا موتيفاسيون شرايبن بعد منه ليبنسلاف. موتيفاسيون شرايبن هي رساله تحفيزيه، وليبنسلاف هو السيفي. ان شاء الله الا تقبلات لي الفيزا وخرجت لي ان شاء الله الفيزا، غادي نحط لكم فيديو اخر غادي نعطيكم لي زيكزامبل ديال موتيفاسيون شرايبن، وغادي نحط لكم ليفنسلاف ديالي كيفاش صوبتو راسي. كنت تندخل غير في سميتو في اليوتيوب، تناخذ لي زيكزامبل من اليوتيوب من الانترنت وصوبتو راسي. بون ان شاء الله دعيو معايا الا خرجت لي فيزا غادي نحط لكم لا فيديو واحد اخر كيهضر على الموتيفاسيون شرايبن وعلى الليبنسلاف كيفاش تصوبوهم. خامس حاجه يعني من بعد الليبنسلاف كتحطوا فوتوكوبي ديال الباسبور ديالكم. فوتوكوبي ديال الباسبور ديالكم. من بعد الفوتوكوبي ديال الباسبور ديالكم كتحطوا A1 ديبلوم ديال A1، ولا عندكم شي اتيستاسيون ديال اللغه. مثلا انا عطيتهم الدبلوم ديال A1 مع لاتيستاسيون ديال A2. من بعد منهم تديروا
بعد منهم تحطوا لي ديبلوم. انا عندي الباك وليسونس. الوغ حطيت لهم الباك اون فرونسي الباكالوريا ديالي، من بعد منه لي ريليفي دو نوت ديال الباك، من بعد منه لا ليسونس، من بعد ليسونس لي ريليفي دو نوت ديال ليسونس، ومن بعد منهم عاد تراديكسيون ديال لا ليسونس ديال الباك. يعني من بعد ما تحطي الباك، من بعد الباك الريليفي دو نوت، من بعد الريليفي دو نوت ليسونس، من بعد ليسونس، من بعد ليسونس لي ريليفي دو نوت ديال ليسونس، ومن بعد منها traduction ديال الباك، من بعد traduction ديال الباك traduction ديال ليسونس. من بعد هادو تتحطوا لي زاتيستاسيون اللي عندكم. انا عندي اتيستاسيون في ايكول بريفي حطيتها. عندي من بعد منها فورماسيون ديال الهلال الاحمر. من بعد الفورماسيون ديال الهلال الاحمر عندي اتيستاسيون حتى هي فورماسيون في دار العجزه، ستاج في دار العجزه. بالنسبه لهذيك لاتيستاسيون ديال دار العجزه عطاوها لي بالعربيه، فمشيت درت لها تراديكسيون وحطيت ديال العربيه، حطيت الكوبي ديال العربيه وتحت منها التراديكسيون ديالها. يعني ضروري ما كتحطوا بجوجهم، كتحطوهم بجوجهم العربيه وديال التراديكسيون. بالنسبه لي زاتيستاسيون الاخرين عندي اون فرونسي ما ترجمتهمش، ديال الهلال الاحمر وديال ستاج في ايكول بريفي، هادو بجوجهم حطيتهم بالفرنسي فما احتاجوش مني انني نترجمهم. من بعد لي زاتيستاسيون كتحطي كونفرساسيون ديالك بين لا فامي، تحطي كونفرساسيون ديال لا فامي. انا في لو كا ديالي حطيت سكرين ديال 8 صورت 8 ديال لي كونفرساسيون، حطيت كل 4 في باج ودرت جوج ديال لي باج ديال الكونفرساسيون، باش هكذا فاش كتحط 4 في باج تيجيو شويه كبارين وكيمكن لهم انهم يقراو داكشي اللي دار بيناتكم. من بعد الكونفرساسيون لي فوتو ديال لا فامي ولي فوتو ديال البيت اللي عاطينك لا فامي. انا درت في لي فوتو ديال لا فامي درت 9، درت 3 على 3. هاد الكونفرساسيون تصاور تصوبهم في الوورد، يعني سهله، غير دي فوتو كتدخلوهم في البيسي وكتبقاو تنقلوهم في الوورد وصافي. غير هي كتبقاو سميتو كتقادوهم وصافي باش يجيو واضحين وباش يجيو مزيانين. فكيف قلت لكم لي فوتو حطيت 9 3 على 3 جاوني 3 على 3 في باج وحده، و ديال البيت حطيت 6 جاوني 2 على 3. من بعد هاد لي فوتو حسن السيره بحال اللي كتاكد لك داك التريفتو اللي درتي صافي. هادو هما الوراق. بالنسبه للفيغ تراك والفكران كنفيرسيسيون نقول ايلا دونك الكوبي ديال الباسبور ديال لي فامي، هادو ب4 كنت انا دايرهم في دوسي واحد اخر. فوقت مشيت عطيتو الدوسي هذاك، عطيتو الدوسي ديال الوراق هادو اللي عطيتكم بالترتيب. هاد الوراق هادو 4 اللي صيفطوا لي لا فامي كنت دايرهم انا في دوسي اخر. فاش عطيتو بحال عطيتو جوج ديال لي دوسي، وهو عاد داك الفيغ تراك كان كنفيرسيفيو نقول ايلا دونك الكوبي ديال باس عاد هو ما عرفتوش فين كان كيدخلهم، يعني عاد دخلهم مع هادو اللي انا استفت وما عرفتش الترتيب ديالهم بصراحه كيفاش دار رتبهم. صافي هادشي اللي كاين. تتوجدوا 3 ديال لي دوسي واحد فيه الوراق الاصليين وجوج ديال لي دوسي الاخرين كتحطوا لي كوبي ديال هادوك الاصليين وصافي. هادشي اللي كاين في الوراق. تنتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، انكم تستافدوا منه، وما تنساوش تدعيو معايا في لي كومونتير انه ربي يسر لي امور وتخرجي ان شاء الله الفيزا، باش ان شاء الله كل ما يكون جديد بخصوص هادشي ديال الاوبرا وديال الهجره الالمانيه ان شاء الله غادي نبقى نشاركهم معكم ان شاء الله. شكرا على المشاهده وسمحوا لي لا طولت عليكم باش عاد حطيت الفيديو. السلام عليكم، والله يسهل على الجميع والله يسر الامور لكاع البنيتات اللي في قلبها شي حاجه ديال الخير واللي في قلبها شي حاجه مزيانه وباغيه توصل لها ان شاء الله. الله يوصلكم ليها جميعا.